هلا وحبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم تكرمون جبت بول وراح انقع بيه حسون عبود الاخوة التوم. ايش راح اسوي بيهم اليوم؟ راح اقول لهم هذا عطر، تمام؟ جبته وياي صوغ لكم وراح ارش لهم من عنده، بس شنو هم ما يدرون. تكرمون هذا بول، تمام؟ تخيل راح اصير بيهم. تعالوا وياي، تعال خلينا بالباب. وهذا عبود صديقي، جبت له عطر ب 2000 دينار. وطبعا هذا حسون اخوه. حسون، جبت لكم عطر ب 2000 دينار. جابك هنا ولك. غير احبكم اني. جايب لنا عطر. يلا صار اشتكيت اول واحد لو عبودي. اخو انت بربع ما تعزمنا، النوب جايب لنا عطر ب 2000. عطر ب ربع 2000 دينار. ذليتنا بيه. لا، هسه راح ارش لكم عطر، تمام؟ لك لا صدق، يقول مستلم ارباح ما ادري شنو. صدق؟ اي يعني الحمد لله والشكر، صيت الغنى ولا صيت الفقر. كمان حط له حط له. مسحه مسحه، اصبر هسه احط لك، اصبر. مسحه مسحه، بعد مسحه مسحه مسحه. لك حط له حط له شنو حط هذا مالح؟ لا طيب، هذا عطر يخبل اصلا. لك. لا تريش بوجهي هنا. هنا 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 بعد.